ناس كتير قوي بيجولي بيبقوا عايشين في علاقه نرجسيه جدا وهم مش متخيلين ان الشخص ده مؤذي ونرجسي. عشان كده انا هقول لك دلوقتي خدي بالك من ايه. قبل ما اقول لك دعينا نتفق ان النرجسيه دي حيله دفاعيه، اساسها شخص حاسس بنقص شديد جدا وعدم استحقاق، بيعوض ده بانه يحس بالعظمه وينشر العظمه. الراجل ده بقى او الست دي بتعمل العكس تماما، بيحس بالخزي والعار وينشر انه قليل عشان يسمع دايما طمأنينة وكلام انه انسان كويس وان انت جامد وهتتحفز، حس بتعاطف شديد. طيب اعرفه منين بقى؟ ده شخص رقم واحد بيبقى عنده حلم هو مش عارفه، بس اهم حاجة ان هو مش الوضع اللي هو فيه حاليا، فمفيش رضا زيرو. عنده حلم عايز يبقى غني، طول الوقت مهما وصل حاسس انه مش سعيد لانه مش قادر يكون الشخص ده، حاسس بالخزي والعار دايما من الناس لان الصورة دي لسه ما اتحققتش، فهو مش عايز يواجه الناس بصورته الحالية. تالت حاجة، شخص عنده اوبسيشن ووسواس قهري شديد جدا بكل متعلقاته الشخصية. يعني يعني مثلا هو لو لبس بنطلون معين ونزل وراهولك قال لك البنطلون ده حلو وانت قلتي له وحش، بيتوتر ويعمل يطلع يغير البنطلون. لو رجع ها ده بقى حلو، ممكن يقعد يسال 4 5 مرات و4 5 اشخاص على حاجه انت تشوفيها تافهه جدا، انت تعمل لها ليه كل القيمه دي. OCD في النظافه، هدومه كلها مترتبه ترتيب غريب، ممتلكاته يموت عليها، يعني ممكن يجيله أزمة فعلا لو حد مثلا خد الشنطة عنده، ساعة عنده، لا دي حاجة كبيرة جدا وممكن تكئبه وما تنيموش. لو حد بقع شوز، لا ده بيج ديل ويقعد 4 5 أيام متوتر عشان يرجع الشوز ده تاني. دي الناس اللي انت بتلاقيهم بيجيبوا هدوم وما بيلبسوهاش ليه؟ مستنيين لما يوصلوا للحلم بعدين يبقوا يلبسوها. طب واحده تيجي تقول لي طب ده ضر في ايه؟ ده ضر لانه طول الوقت طاقه سلبيه ماشيه على رجلين، طول الوقت انت غصبه عنك حزينه لحزنه، متعاطفه معاه، بتحاولي تساعديه وعمره ما هيرضى بالمساعده دي. تاني حاجه، شخص بيأوبسس قوي كده بنفسه، عمرك ما هتلاقيه يعرف يديكي حب واحتواء، هو بياخد بس، بياخد لانه حزين. عمرك هتروحي تقولي لواحد حزين حبني؟ لا، انت هتفضلي طول الوقت تطبطبي. فالحياه كلها ماشيه في الاتجاه ده. الحاجه اللي بعد كده، اولاده بتحسي دايما طول الوقت ان هو علمهم بيسقيهم اللي هو بالظبط شاعر بيه. فهو لا، ده هو توكسيك يمكن اكتر من النرجسي التاني، لانه كمان مش باين. الطاقه السلبيه دي عدوى، ومع الوقت هتلاقي نفسك مضطربه زيه وعندك مشاكل زيه ويمكن كمان اكتر.